رتب حروف كلمة أرنب. ألف فتح أ، راء، نون، باء، أرنب. رتب حروف كلمة إبرة. ألف كسر إي، باء، راء، تاء مربوطة، إبرة. رتب حروف كلمة ألف ضم أو، ميم، رتب حروف كلمة بطة. باء فتح باء، طاء، تاء مربوطة، بطة. رتب حروف كلمة برتقال. باء ضم بو، راء، تاء، قاف، ألف، لام، برتقال. رتب حروف كلمة تاج. تاء فتح تا، ألف، جيم، تاج. رتب حروف كلمة تمساح. تاء كسر تي، ميم، سين، ألف، حاء، تمساح. رتب حروف كلمة تفاح. تاء ضم تو، فاء، ألف، حاء، تفاح. رتب حروف كلمة ثعلب. ثاء فتح ثاء، عين، لام، باء، ثعلب. رتب حروف كلمة ثياب. ثاء كسر ثي، ياء، ألف، باء، ثياب. رتب حروف كلمة ثعبان. ثاء ضم ثو، عين، باء، ألف، نون، ثعبان. رتب حروف كلمة جزر. جيم فتح جا، زاي، راء، جزر. رتب حروف كلمة جمال.
جيم كسر جيه. ميم. ألف. لام. جمال. رتب حروف كلمة جبن. جيم ضم جو. باء. نون. جبن. رتب حروف كلمة حمامة. حاء فتح حاء. ميم. ألف. ميم. تاء مربوطة. حمامة. رتب حروف كلمة حصان. حاء كسر حي. صاد. ألف. نون. حصان. رتب حروف كلمة حوت. حاء ضم حو. واو. تاء. حوت. رتب حروف كلمة خروف. خاء فتح خاء. راء. واو. فاء. خروف. رتب حروف كلمة خيار. خاء كسر خي. ياء. ألف. راء. خيار. رتب حروف كلمة خبز. خاء ضم خو. باء. زاي. خبز.